حبيت نودكم بحويجه سهلة وفي ساعة تحضر تتقرمش ويصير بنينه، اللي هي شبيبة الجنة. باش نعطيكم سر التقرميشه اللي تدوم وقت طويل. في bol خديت عظمه تكون متوسطه، رشه ملح، وباش نحط مغرفه صغيرة zeste متاع برقدين مرحي، sachet سكر فانيليا، كيس حليب وكيس ماء. الكيس يهز 120 مليلتر، 150 غرام فرينه و50 غرام نشاء، وهذاك السر الاول متاع التقرميشه. خلطهم بالقدان تتنحى الكعابر ونخليه على جنب. خديت القلب متاع شبابك الجنة، فما منه برشا اشكال، باش نحطه في المقله يسخن بالقدا. بعد باش نشفو شوي من الزيت ونغطسوه في الخليط، ما لازمش نغطسوه برشا باش الكعبة ما توحلش. ونرجعوا للمقله، وفي كل مرة نسخن القالب في الزيت ونغطسه في الخليط. نكملوا الكعبات الكل بنفس الطريقة، اللون متاعهم يكون doré. حضرت العسل، ونكتب لكم المقادير تحت الفيديو. ما يكونش جاري، يكون شد روحه، باش ندهنوا بهم كعبه شبابك الجنة وتحافظ على التقرميشه متاعها. وصحة وبشفاء.